بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخوانا عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. في الحقيقة انا مقل جدا في الفيديوهات، لكن في الحقيقة شفت فيديو استفزني جدا من برنامج احمد جمال. طبعا لما تعرف او انت حابب تعرف توجه اي برنامج على القنوات المصرية، اولا لازم تشوف حاجة مهمة جدا: هل المذيع زملكاوي ولا اهلاوي؟ بعد كده تشوف الضيوف اللي معاه. فلما يبقى الاعلامي زملكاوي والضيوف اكترهم زملكاويه، يبقى اتنين زملكاويه ومذيع زملكاوي يبقوا تلاته، ويجي الضيف كمان كابتن اهلاوي، يبقى تعرف النتيجه 3-1 تحيز لنادي الزمالك. وطبعا هتلاقي ان الفيديو مبني على الهجوم على النادي الاهلي بطريق مستتر وغير مستتر. يعني ممكن تبص كده تلاقي الاتنين الكباتن الزملكاوية بيهاجموا هجوم صريح النادي الاهلي او المنظومة كلها عشان خاطر النادي الاهلي. اما المذيع بيحاول بقدر ما يبان محايد، لكنه في نفس الوقت بيخبط او بيزق في اتجاه النادي الاهلي. هنتكلم عن اعلام الزمالك وايه اللي حصل والكلام اللي جرى واستفزني واستفز كل جمهور النادي الاهلي، او ممكن تقول كلام بنسمعه كتير لكن يعني الواحد بيزعل من كتر تكرار نفس الكلام ونفس الردود. اما بالنسبه لرمضان صبحي ونادي الزمالك والكلام عن لعب رمضان صبحي في السوبر المصري السوبر الافريقي بين الاهلي والزمالك في السعوديه، وان نادي الزمالك بيتفاوض مع رمضان صبحي وان خلاص تم التفاوض والاتفاق مع رمضان صبحي للانتقال الى نادي الزمالك، كله كلام فنكوش في فنكوش. لا رمضان صبحي رايح الزمالك ولا هيلعب السوبر الاهلي الزمالك في السوبر الافريقي يعني. الا اذا مع كل حاجه لازم فيها الا اذا. كلنا عارفين ان المحرك الرئيسي ورئيس نادي الزمالك الفعلي من خلف الستار هو ممدوح عباس. لو الرئيس اللي هو من خلف الستار، واللي هو يعتبر مش يعتبر، هو كان رئيس لنادي الزمالك سابقا ودخل في مشادات ودخل في مشاحنات مع مرتضى منصور، وهو اللي بيساند مجلس إدارة نادي الزمالك الحالي. لو قرر ان هو يفتح خزائنه ويدفع لرمضان صبحي عشان يجي الزمالك، في الحالة دي اقدر اقول لكم ان رمضان صبحي ممكن يروح يلعب في نادي الزمالك لو ممدوح عباس فتح خزائن، الخزائن بتاعته يعني، وطلع ملايين كده عشان خاطر رمضان صبحي. ما هو رمضان صبحي اللي ساب النادي الاهلي بيته واهله، يعني اهله كرويا يعني، وساب ده كله وراح بيراميدز، راح عشان الفلوس. فلما رمضان صبحي يسيب نادي بيراميدز هيسيبه برضه عشان لو لقى في فلوس في الزمالك، لان الزمالك هيبقى فلوس وشعبيه، اما بيراميدز فهو يا فلوس فقط من غير اي شعبيه. لولا ان النادي الاهلي انسحب من الكاس كان ممكن البطوله اللي خدها البيراميدز كان ممكن ما ياخدهاش في ظل وجود النادي الاهلي. ده بالنسبة لرمضان صبحي. أما نرجع بقى، رجوعنا بقى للإعلام الزملكاوي. الإعلام الزملكاوي صفقات النادي الأهلي الجديدة عاملة له جنان، خصوصا صفقة الساعي، اللاعب اللي جه من النادي الإسماعيلي لنادي النادي الأهلي. الصفقة ديت عملت أزمة كبيرة وكلام كتير عن الرعاية، والرعايه اللي بياخدها النادي الاهلي، والرعايه اللي بياخدها النادي الاسماعيلي، والرعايه اللي بياخدها النادي الزمالك. ونرجع مرجوعنا تاني ان طول ما فيه الرعايه مش عادله من وجهه نظرهم، وان في حد يعني فريق بياخد الرعايه كلها وبالفتات بيروح للاسماعيلي والزمالك، فلن ينافس الاسماعيلي ابدا على الدوري او الكاس او اي حاجه في البطولات في يشارك فيها النادي الاهلي. ورجعوا مرجوعهم تاني يتكلموا على ان النادي الاهلي بيسرق لعيبه الاسماعيلي عشان يجي محمد شيحه
ويحرج يعني يضرب كرسي في الكلوب كده ويقلب الترابيزه على اعلام الزمالك ويقول لهم ان النادي الاهلي تعاطفا مع الاسماعيلي اشترى عمر الساعي. وده طبعا قلب الدنيا كلها على اسمه شبانه ده ولا اسمه شيحه، محمد شيحه. في النهايه الاعلام الزملكاوي لسه عايز يصدر لنا ان الاهلي بيسرق لعيبه من الاسماعيلي، عايز يصدر لنا ان النادي الاهلي بياخد كل التورته ويسيب التورته باقي التورته للفرق التانيه. لكن انا حابب اقول الحل السحري والحل الامثل للانديه الشعبيه تنافس النادي الاهلي. النادي الاهلي الرعايات اللي بياخدها دي رعايات من حق النادي الاهلي. الرعايه اللي بياخدها النادي الاهلي ده حقه كامل، واللي يعرف يعمل زي النادي الاهلي يعمل زي النادي الاهلي ويتعلم من اداره النادي الاهلي. اما الزمالك، الاهلي والزمالك الوحيد اللي ممكن ينافس النادي الاهلي هو الزمالك لو اشتغلوا صح على نفسهم. اما بالنسبه للانديه الشعبيه الاهلي، المحله، لا الاسماعيلي قصدي، المحله، المصري، كل الانديه اللي هي مش قادره تصرف على نفسها او عندها ازمه، الانديه الكويسه فيهم خلاص. لكن الانديه اللي بتصارع على الهبوط، الانديه اللي عندها ازمه، الانديه اللي مش قادره ان هي تنافس الاهلي والزمالك ومش قادره توصل في الدوري لنتائج كويسه، انا بقول على الدولة ان هي الفرق اللي هي مش قادرة تنافس والفرق الشعبية حرصا على سعادة جمهور الاندية ان الاندية الفرق بتاعتها فرق كرة القدم تعرض للبيع. يجي مستثمرين عرب، مستثمرين مصريين، رجال اعمال مصريين، اي واحد في مقدوره ان هو يشتري الاسماعيلي، يشتري الانديه، المحله، اي نادي شايف ان هو يقدر يكمل ويقدر يجيب فلوس يكمل عادي. لكن الفريق اللي مش قادر يكمل زي احنا بنشوف بره في اوروبا ان ان الفرق ممكن يشتريها عربي، ممكن يشتريها سعودي، يشتريها اجنبي، يشتريها اي حد، وبتقف على رجلها، خصوصا الانديه الشعبيه اللي بتحتاج مصاريف. يعني عشان انت تنافس وانت فريق شعبي لازم يكون عندك فلوس. طب يكون عندك فلوس ازاي وانت اداره فاشله؟ فلازم تيجي اداره تملك الفلوس، والاداره اللي تملك الفلوس تقدر تملك لعيبه وتسعد الجماهير الشعبيه للفرقه ديت. وبيمضي اللي هو ياخد الانديه الشعبيه يمضي على ان هو لن يغير اسم النادي، ده رقم واحد. اتنين، انه يشتغل على ان النادي ده يكون يعني يوصل ل درجات عاليه، وان هو يكون منافس بشده، وان هو الراجل ده يكون جد جدا في ان هو يعرف قيمه الانديه الشعبيه ويوصل الانديه الشعبيه ان هي تكون احسن من انديه الشركات، وان هي تقدر تنافس الاهلي وتنافس الزمالك. وان هو لو يعني العقد هيبقى بين الدولة وبين المستثمر ده، سواء مصري او عربي او ما يكون، يعني ان هو طول ما هو بيعمل لمصلحة النادي ومصلحة يعني الجمهور النادي فهو في امان ومكمل. لكن لو هو جاي عشان يدمر النادي او النادي نزل درجة تانية، لو النادي الاسماعيلي او اي نادي نزل درجة تانية في ظل وجود المستثمر يسحب منه النادي ويتعرض لناس تانية. هو ده الحل الوحيد السحري اللي ينطق الفرقة دي. طبعا اي واحد مستثمر يشتري نادي هيكسب من وراه جدا، خصوصا ان وراه قاعدة جماهيرية. فالمستثمر او رجل الاعمال هيستفيد وجمهور النادي هيستفيدوا، وكل الفاشلة بقى تمشي مع الف سلامة. ويا ريت اتحاد الكورة كله يتغير كده بالسلامة، ويجي شباب زي الورد بيفهموا في الكورة يديروا الكرة المصرية بعيدا عن ألوان أهلي زمالك إسماعيلي، بييجوا لإدارة الكرة المصرية لمصلحة الكرة المصرية. شباب بجد، شباب ما يخافش من أي حد، شباب مصلحة الكرة المصرية هي أهم شيء. أشكركم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإعلام الزمالك موتوا بغيظكم.